السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعين قناة Arabic سكتش أب. طبعا بقالنا كتير ما نزلناش حلقات، ولكن النهارده بنزل لكم حلقة جميلة جدا وهتكون مفيدة. دلوقتي المشروع معايا كبر، المشروع طبعا كبر معايا، الحركة فيه بقت قليلة على ما ألف أو أقرب الكلام ده كله. طب إيه الحل في الكلام ده كله؟ قبل ما نعرف أي حاجة إحنا عندنا عارفين إن السكتش أب برنامج خفيف على الجهاز، فلذلك ما ينفعش أتقل عليه في برنامج يعني جوه مشروع معين، لانه ما بيستحملش سيجمنتات كتير. طب ايه السيجمنت؟ اللي هو الخط ده يعتبر لو انا عملت خط ده كده اسمه سيجمنت واحد، سيجمنت اتنين، سيجمنتين كده. تمام. فتخيل ده كله مشروع متكامل فيه كام سيجمنت. يعني مثلا تخيل كده مثلا الحته دي كده فيها كام سيجمنت؟ الواحد، الخشبه اتنين، الخشبه تلاته، اربعه، خمسه، سته، سبعه، تمانيه. طبعا فالحد كلها طول ما هي باينه في قلب المشروع متقاله معايا حركه المشروع بتاعي عشان اعمله. طب اعمل ايه بالظبط؟ النهارده بالظبط بقلل المشروع معايا بحاجه اسمها الستايل. طبعا احنا عارفين الستايل، فندخل على الستايل. اول حاجه هنا هنلاقي الموديل، فندخل على الديفولت ستايلز. دي بالظبط انظمه الديفولت ستايلز بتاعتي للستايل بتاعي. كل واحد مثلا هتلاقيه بيلعب لي فيه، بيخفف لي حاجه اكتر، بيشيل لي مثلا الوان معينه، بيشيل لي اي حاجه. فعامه حاجه شبه دي كده، الشيدت مثلا شال لي الشيدت بتاع الظل والكلام ده كله وقلله لي شويه. حاجه شبه دي كده، بص اول ما عملتها اتقلت معايا المشروع. شايفين بقى اللي هي المشروع بيكون متكامل بقى، ظل ونور وكل حاجه. نيجي على حاجه تانية، حاجه اسمها الايديت جواها بالظبط زي خمس حاجات اهم، دول الخمس حاجات اللي موجودين جواها. نيجي نبص مثلا كده، نلاقي اول حاجه هنا اسمها ايدج سيتنج. الايدج بتاعتي ده كده ايدج، ده ايدج، ده ايدج. يعني مثلا لو انا رسمت زي مربع كده مثلا، ده ايدج، ده قصدي ده ايدج، ده ايدج، ده ايدج. تمام. فده بيعمل لي بالظبط كده. ممكن اعمل حاجه اخفاء للايدج بتاعتي، هتلاقي البرنامج خف معايا خالص، ولكن مش هتعرف تحدد الايدجات بتاعتي. تمام. ممكن الباك ايدج ديت اللي انا اظهر الايدجات الخلفيه، طبعا انا عمري ما هحتاجها لان الايدجز نفسه مؤثر معايا، بس بسيب الايدج زي ما هي. في حاجه بقى مثلا بتلاقيها هي متقاله معاك، لذلك انا قافلها هنا، حاجه اسمها البروفايل. لو دوست على البروفايل كده بص هتلاقي الحركه بقت تقيله على ما اتحرك والكلام ده كله. اول ما اشيل البروفايل هتلاقي الحركه بقت خفيفه معايا، بيخفف حاجات كتير من السيجمنت والكلام ده. طبعا اكستنشنز بتاع الصور بتاع الحاجات، خطوط والكلام ده كله بقى في الحد كلها انا ما بحتاجهاش، يبقى بحتاج حاجه فقط اللي هي الايدجت. تمام. لو جيت مثلا هنا اخترت 3 دي برينتر، يلا تمام، دخلت على الايديت الاقيه هو بختار البروفايل. فكل نظام معين انا بختاره مثلا بشيل البروفايل فيه. حلو. نيجي على تاني نظام معايا، ده مثلا برضه الالوان الخلفيه والاماميه مش هحتاجها. دي السكاي مثلا، لو انا عايز اقفل السكاي مثلا عشان برضه ما تاثرش معايا في السرعه بتاعتي، ولكن مش محتاجها. هنا لو عايز اعمل ووتر مارك بحيث المشروع بتاعي ما يتسرقش، ممكن اعمل هنا الزائد واختار مشروع اي مثلا صوره معينه، وليكن الصوره ديت عايزه في الباك جراوند بتاعي. اوكي، نيكست مثلا الصوره. تمام، خليها نيكست. شايفين الصوره بقت معايا عامله ازاي وانا شغال في قلب المشروع؟ بقرب ببعد اخد لقطه للمشروع دي كده هتكون ورايا، مش عايزها امسحها. فهمت؟ يعني دي طبعا مسؤوله عن الالوان بتاعت اللي هنا، التحديد والكلام ده كله. يبقى احنا في الاول في الاخر عرفنا حاجه، اللي انا بدخل على هنا بختار الديفولت ستايلز، بختار اقل نظام. هنا في ناس مثلا نظام الاكس راي عشان اشوف مثلا حاجه ورايا، في ناس مثلا تشوف الوود وركرز. تمام. في مثلا الهيدن مثلا، ده كده بحب استخدمه جدا الصراحه، بعمل مثلا اظهار بيه فوتوشوب والكلام ده كله، ده بيكون شكله لطيف. وادخل على الميكس بتاعي مثلا، ادخل على اول واحده اشيل مثلا، شفت لو انا حطيت البروفايل، شيل البروفايل بتاعي، مش عايز ديبس ديت. بص ديبس سكاي بتتقل معايا في حجم الخطوط، اوعى اكون مفعلها او تنزل مفعلها. الاكستنشن مثلا اللي هو مثلا خط طلع فوق، يعني مثلا الاكستنشن ده عباره عن ان انا لو انا عندي مثلا خط كده ومثلا خط هنا كده، دي مثلا وليكن غرفه، فهيعملها لي كده.
هيسيب لي اكستنشنز هنا واكستنشن الناحيه الثانيه. اوكي. برضو الاند بوينت بيبين الاند بوينت بتاعتي، الجوينت والكلام ده كله، فانا مش محتاج حاجه غير الادج بتاعتي. تمام. بس كده، دي كده كانت الطريقه اللي انا اشتغل داخل المشروع بسهوله قويه جدا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا اصدقائي الكرام، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.